كيف مات هذا اللي قدام؟ امير عنا اثنين، عنا اثنين امير، عنا اثنين قدامنا. اخ عنا 100 مش اثنين. sniper يا اخي ممكن، بس صعب. عايشني عايشني بول. يلا اسد. يلا يلا يلا. لا دقيقة دقيقة وقف. حصنجي. يلا اركب. وين حصنجي؟ وين حصنجي جليل؟ ورا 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 جيت هون المانياك. يلا يلا. وين هو؟ ورا ورا نيكو. يا زدت grenade فيصل نيكو. الله على راسي. بديت سباجي. ما بينفعش اعيشك. لا بدوش تاخذ. كيف؟ اذا باخذ السلاح ثاني. يا امير قدامك. بس حلو ضربوا الامير. صورها صورها. ولاي حطيت 7 رصاصات على الحصان ما متش. الامير هذا انت. ليه ما اخذت scout انت يا بود؟ لانه اخذت automatic ضده. نعم دينك. كيف صرت هيك؟ حلو يا زلمة، حلو. طلع سبقناها. حاولت راحت عليك. ايه. اعطيته كثير. ايوه اخي انت رح تاخذ supply يا اخي اللعبة هاي. اشترى. هذا فيصل تحت. ايش ما تحت تحت تحت. حلو جليل. هتسجلها كيف. شو اسمه السيارة الحصان. جاني جاني هيل. ليش ليش وين جاي؟ عم بحسب منها اخي. عم تنسب علي.